السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من الحلقات ديال تعلم سوليد ووركس للمبتدئين. في الحلقة السابقة كنا كملنا كاع لي بياس اللي خاصنا. اليوم ان شاء الله غنبداو في الدوزيام دوكيمون وهو الدوكيمون ديال لاسومبلاج. الوغ نمشيو على بركة الله ندخلوا ليه نكتشفوه. الوغ اين فوا كتدخل لاسومبلاج كيولي عندي مني جديد، كاين اسومبلاج مهم كلشي مبدل. كاين شي حوايج اللي يبقاو تابعيننا بحال لي سكيس، كاين شي حوايج اللي يحتاجوهم سينون لي زوط كلشي تبدل. بيان سور الانترفاس كامله تقريبا تغيرات. اول حاجه كيعطيك اوتوماتيكمون شنو هما لي بياس اللي بغيتي تاسومبلي، حيت بيان سور هنا كنديسينيوش اسومبليو. الوغ سوا كتاخد ديريكتومون بحال هكا، سوا كنتخرج ما كاين والو. هذه الانترفاس عندي ديما لي بلان، وعندي هنا اسومبلاج حتى هو غادي نسميوه من بعد. الوغ اول حاجه كنمشيو اسومبلاج وكنديرو انسيري دو كومبوزون، بيان سور سوا نوركو على ديريكتومون سوا كنرجعوا على داك اللي عطاوه لينا في الاول. الوغ نجبدو لي بياس ديالنا باغ ديفو يجبدو لي الدوسي اللي كنت ديجا حالو، سينو كدير باركورير وكتدخل تقلب على فين حاط لي بياس ديالك وتجبدهم فهمتيني. الوغ نبدا اول حاجه نحطو الفوكان ديالنا. الوغ كنحطوه قدامنا كيف بان لكم دابا. تحطت لنا مابقاوش دي فونكسيون وانما دي بياس فهمتيني. كاين دي بياس وكاينين دي كونترانت غادي نشوفوهم دابا شويه. يعني غنحطوا لي بياس كلهم يتصافوا عندنا هنايا بيان سور. الوغ اول حاجه بغيت انا ندير واحد ليسكيس. قلت ليسكيس ديما عندنا، مي ليسكيس غادي نرسمو فيه هنا دي زاكس. الوغ غادي ناخدو واحد البلان غادي نديسينيو عليه اكس هوريزونتال. علاش هاد لاكس بغيت نديرو؟ باش نمشي ونديرو كونترانت. الوغ كنمشيو لاسومبلاج كنمشيو كونترانت. علاش بغيت ندير واحد الكونترانت؟ بغيت هاد الفيبروكان يدور على هاد لاكس. الوغ غنوريك الكونترانت. اول حاجه شوازيت سيليكسيونيت لاكس ديالي و الفاس ديال الفيبروكان ديالي اللي هو لاكس. اش بغيت يكون كواكساليتي بيناتهم ياك. جو فاليد سيليكسيوني اونتيتي كونترانت. ناخد جيست السيركل معنا قلت ليه كواكسيال. اوكي خاصني بوين فماشي غنسيليكسيونيش كامل، انما غادي نسيليكسيوني نحيدوه ونمشيو غير البوين ديالو. ما بغاش علاش؟ مع عندي واحد القضيه خاصنا ندوي عليها. الاولى هي خاصني ليبيغي د لا بياس. دابا هي نورمالمون هاد البياس فيكس ما نقدرش نحركها. الو خاصني ليبيغيها باش ندير لها دي كونترانت. كيفاش كنليبيغيها؟ سي سامبل، كنكليكي ادروات وكنورك لا ليبيغي. دابا وليت كنلعب بها كيما بغيت كيما شفتوا. هاد لو مومون نعاودو نديرو كونترانت ديالنا ياك مع لاكس. اوتوماتيكمون كتقول ليه كواكسيال اوكزاليدي. علاش درت كواكسيال؟ ما يولي كيمشي على هاد لاكس وكيدور عليه فهمتيني، كيدور عليه بحال هكا. انا بغيتو حتى هادي يمشي مي يمشيش غير يبقى يدور. اش غادي ندير؟ سهله، ندير هاد المره فاس او بوين. مي ما غنديرش كواكسيال، ندير كوانسيدونس. يعني ما يتحركش من تما يعني ولا اتاشي ليه. الوغ كوم سا نقدر ندورو. مي واخا نبغي نحرك والو عنده ولاو لي كونترانت اللي كاينين غير لي روتاسيون. حيت لي ترانسلاسيون
مع داير واحد ليزون دو كوانسيدونس مع البوان. داكوغ، هادي اول حاجه. علاش بغيت ندير هادشي مع ابخي ندوزو لانيماسيون. الوغ خصنا نمشيو داكشي في لي نورم. ابخي عاوتاني اش غندير، غنمشي غادي نموديفي في هاد ليسكيس، ايديتي اسكيس، غندير واحد دي ليني، هاد لي لين بغيتهم يكونوا ما بين هنا وهنا، يكونوا سيميتريك ما بين هاد الفاس وهاد الفاس. الوغ ناخد هاد اللين، كونترول هاد اللين وندير سيميتري. تري بيان. عاوتاني غنديرو من هنا كذلك مثال. سيميتري. الوغ كاملين بغيت نديرهم سيميتري. علاش؟ غادي نشوفهم ابري يعاونوني تما فواحد لي كونترانت. ماتنون ندخلو لي بياس اللي بقاو لينا. الوغ عندي بيال نحطوها، هاهي تزادت عندي كيف ما شفتو. ندخلو لي زوطخ، تات، سيلندر، كوبي، جوان، كلشي نحطو عندنا. لا دخلت لي كوبي، جوان، سيلندر. داكوغ، دابا دخلنا كلشي. اول حاجه ناسومبليو هادو، نساو دابا هاد لي بوكان. الوغ ناسومبلي هادو كلهم كيف شفتو، كلهم ليبر، يعني باغيين نفيكسي، فهمت؟ نقدر نلعب بهم كاملين، كاينش بروبليم. الوغ اول حاجه نقول لي هاد لاكس خاصو يدخل هنا. كيف غادي ندير ليه؟ سي سامبل، ناخد واحد هاد السيلندر ونمشي لكونترانت ونقول لي بغيتو يكون كواكسيال مع هاد لاكس، وهو يجي عنده. دابا خصو يكون فيكس معاه كومسا، ياك؟ خصو يبقى يلعب. اش غادي نديرو؟ كاينين دو شوز، نقدروا نمشيو ندخلو البلان ديالو، اولا ديريكتومون سي با واش هاد القضيه نشوفو. هاد الفاس كونو طونجونس كومسا، ها هو مبقاوش كيتحرك. حنا بغينا يبقى معاه فيكس، بقى غادي يولي معاه اون سول بياس. داكوغ، اش بقى لينا دابا؟ غادي نقدو ندوروه، كنوركو عليه غير ادغوات، كندورو هاد السيستيم بوحدو ادغوات بالسول. هاد الجوان يكونوا هنا. الوغ كيفاش غادي نديرو ليه؟ تا هو سي سامبل. اول حاجه سيليكسيونيهم بجوج، نمشيو لكونترانت، طاني كواكسيال، ياك؟ مي حنا بغينا يبقى لاصق فيه، مبقاش يلعب كومسا. كنديرو ليه ساهله، ناخدو واحد الفاس ونقول ليه بغينا يكون كوانسيدونس مع هاد الفاس. اي سي بون، ها هو دار. حنا بغينا 2 3 جوان. عندي دو شوز، سوا نعاود عاوتاني امبورتي جوان نحطو هنا، سينون حنا ديما الا كانت عندنا شي طاج ريبيتيتيف بيان سور كنخليوه هو يعاوننا. غنديرو كوبيي افيك كونترانت، سيليكسيونيو هذاك البياس اللي بغينا نكوبيوه، سويفون، ونقولوا ليه كواكسيال نيت مع هذا،
يعني دابا الا درنا ليه الفونكسيون ديال الكواكسياليتي ميم ساكل. دابا بقى لنا الكوانسيدونس اللي درنا لهذا فين نديروه، نقولوا ليه بغينا نديروه في هذا الفاس بحال الاخر وها هو. بون صافي عاوتاني نعاودو troisième joint كوبيهم لهذا نيت suivant coaxial ou coïncident par rapport à هاد الفاس هذا. très bien. alors سالينا هادي اش بقى لينا ناسومبليو هاد لابيان نجمعوها. تي غادي نديرو contrainte bon نحيدو ما كاين والو pour l'instant. غنديرو واحد الكواكساليتي اونتر هاد لي دو ترو بيسكو خصهم يتلاقاو. داكوغ ولكن باقي يقدر يدور مازال ما ماشي ميم بياس. علاش دابا مع كلشي ليبر تخيل معايا هادي فيكس هذا مازال يبقى يدور. الوغ خاصني ندير ليه شي ندير ليه عاوتاني كواكسيال من هاد الجهه. تري بيان. دابا نتيستي سي بون ولا فيكس. دابا هنايا نقدر نليبيغي هاد لا بياس ديالي. دابا ولا كلشي ان سول بياس. اش بقى ليا دابا؟ خاصني باردون هذا وهذا خاصهم نديرو لهم تما واحد الكواكساليتي ما بين هاد لاكس وهاد السيلندر. نديرو كونترانت اوتوماتيكمون هو عرف بلي خاصو تكون كواكساليتي مي باقي عندي يبقى يلعب ليا هكا. ندير ليه واحد كوانسيدونس مع هاد الفاس اي صافي سي بون. ماتنون دابا ناسومبليو مع الفيبروكان ديالنا. نديرو كواكسيال مع هاد لاكس. الوغ هو كواكسيال مي باقي ليبر ياك. اش بقى لينا؟ بقى لينا غير مبقاش يولي هنا فيكس، مبقاش يلعب. كنديرو ليه غنديرو واحد الكونترانت افونسي غليسيير. الوغ غتقول لي بغيت هاد لي فاس يتحركش ليا بيناتهم هاد لي دو فاس ويكون بيان سور سونترال يجي في لو سونتر. ما يكون قد هكا قد لا ديستونس قد لا ديستونس. جو فاليد. الوغ ما يبقاش يلعب ليا كيف شفتو. الوغ ندورو هنا هاد الفيبروكان ديالنا. الوغ هو بدا كيدور مي لو بروبليم السيلندر خصو يبقى فواحد البلاصه فيكس. خصنا روتاسيون تعطينا ترانسلاسيون. الوغ ولكن هو اللي دابا كيلعب حاليا ياك. ها علاش درنا هاد لي تخي درناهم باردون هاد لي تخي درناهم باش هاد السيلندر نديرو واحد الكواكساليتي مع هاد لاكس باش يبقى ديما واقف كوم صا. باش من ندور انا هاد الفيبروكان ديالي هو غيبقى يدير لنا ترانسلاسيون كيما كتشوفوا. عنده فين يلعب. داكوغ. ماتنون بقى لينا نزيدوهم في الاخرين. قضيه بسيطه نعاودو نفس لا فونكسيون مي بويسكو سي اون طاش ريبيتيتيف. اش غادي نديرو؟ غادي نديرو واحد الفونكسيون دي فونكسيون افونسي بحال اللي درنا قبيله كوبي افيك كونترانت. في هاد اللحظه نكوبيو لونسومبل كامل اللي اسامبلينا كلشي ليه سويفون. الوغ يولي باغي كاع داكشي اللي درناه في الاول. اش درنا؟ اول حاجه يقول لك الكواكسياليتي اللي درتي لهذا غتقول لي بغيتي يكون كواكسيال مع هاد لاكس. اول حاجه. ثاني حاجه يقول لك بغيت لي دو فاس
تقول ليه عطي لي فاصل جداد هو هذا وهذا. يقول لك ابخي عندي واحد الكوانسيدونس، عندي كوانسيدونس بارابور مع السيلندر هذا لاكس تاعنا. هاو غنقول هذا الثاني. تري بيان. مشى ليا نعاودو دغيا. بون جينا عندنا قلنا الكواكساليتي، قلنا لي دو فاس et enfin l'axe. Très bien, je valide. ما عاود عطاني علاش نخرج. سي بون دازت. بون الوغ نعاود عاوتاني ندور الفيبروكان ديالي. هو سي بون، واحد غادي واحد جاي. دابا بقى ليا نكمل نفس الطريقه. هنا بويسكو تولي عندي واحد الفونكسيون سيميتريك، هادو بجوج. دابا هنا عندي واحد طالع واحد هابط، ما نقدرش ندير فونكسيون سيميتريك. ولكن هنا هذا عندي نقدر ندير واحد الميغوار هنا، هذا يولي بحالو كيدير نفس لا فونكسيون، هذا كيدير نفس لا فونكسيون. فلاص ما نبقى نديرها 3 فوا 2 فوا اخرين نزيدهم، ندير واحد واحد البلان دو سيميتري. هذا كان ديجا سيليكسيوني، عندي غير لي دو فاس. وغادي ندير كومبوزون سيميتريك حتى هي كاينه. ديما السيميتري ديما تابعنا حتى في لاسومبلاج كاينه. الوغ هنا كنسيميتريزي بياس كامله، ماشي فونكسيون انما بياس. هادي داكوغ. كندير سويفون كيتحطوا ليا صافي جو فاليد. بون كلشي دابا تقريبا كملت كلشي الحمد لله. بقات لنا حاجه وحده هي لانيماسيون. بيسكو دابا كلشي مقاد لي كونترانت هما هادوك، نقدر ندوزو لانيماسيون. كنمشيو لإيتود دو موفمون. اول حاجه نشوفو هذاك لو طون شحال بغينا نخدمو، مثلا واحد 10 سكوند. ندير واحد الموتور اللي غيمشي يدور لنا هاد لاكس. داكوغ نديرو هنا يا 53 مينوت و نديرو الكالكيلاتور يكالكولي. الوغ يبدا يكالكولي داكشي ديالو. اي سي بون نديرو بلاي. ايوا كيما كتشوفوا الفيبروكان ديالنا خدام. دابا كملنا كلشي، كملنا لي بياس، كملنا لي زاسومبلاج، درنا لانيماسيون. واحد لانيماسيون الحمد لله حتى هي وليتو كابابل ديروها. بقى لنا حاجه وحده هو الميزون بلان، هو لو 3 دوكيمون ان شاء الله، ونكملوا هاد الفورماسيون ديالنا.